ليش هاي الصورة ايش بيها؟ تفضل حبيبي. حبيبي جا عماد الطيب، ماجورين، احنا مو متعاركين من قاعد نشوف. غير انا متعارك وياك بعد، ايش عندك قاعد يمي؟ لا يعني فهموا الموضوع غلط. كان اكو مجلس ضريح مولاي القاسم، فعفت تليفونك طفيه، عفت البرنامج ورحت، لان بعد مجلس ترخصت من اللجنة ومن الفرق المتسابقين وطلعت للمجلس، فالناس حسبالها اكو شيء، لا بالعكس حجي عماد اخونا الكبير هذا خادم الحسين. يعني تعليقات قصوا عليك التعليقات. لا انت المتسابق مالتكم تجاوزكم وعاقبناه، يعني شو المشكلة يعني؟ اي صحيح. ابو مهدي يحشون على اللجنة، يعني شو تقول؟ لا ما اكل الخير والعافية. رحت مجلس، مو؟ رحت مجلس. راح مجلس ورجع. ليلتين صارت هي. الناس حسبالها اكو زعل. بالسلامة، راحوا ورجعنا بالسلامة، بس ماكو شيء. خلص. على كيفكم يا حجي عماد بالتعليقات، يعني جمهورك لعب بيها. هسه قالوا لك منور دكتور. اي يعني زينة لعبوا بيها طوبة من وراك، بس قل لي يعني ما شيء. مو الموضوع، جمهور يحبني حجي، جمهور يحبني. الشاف يعني انا احبهم. الشاف بك يحبك مثلا. هلا باهل الحلة، اهل الحلة يسلمون عليك. ان شاء الله موفقين بحق الحسين، وهاي الايام ان شاء الله تنعرض الحلقة الاخيرة، ونسال الله القبول. يعني انا ترى راح اتعارك وياك بالحلقة الاخيرة. الحلقة الاخيرة نسوي لنا عركة، عركة انا وياك نسوي قوية، خلي يحشون علينا الاثنين. ابو شيخه.